Bonjour mes élèves, bonjour mes collègues. Je suis avec vous, votre professeur de français. On va aujourd'hui apprendre une nouvelle leçon de grammaire. C'est le temps de futur proche. Qu'est-ce que ça veut dire, madame, le futur proche؟ يعني إيه يا مدام le futur proche؟ Le futur proche يعني the future أو the near future أو المستقبل القريب. طيب مدام يعني ايه الفيتشر بروش وهنستخدمه ازاي؟ طبعا احنا لو احنا طبعا اوكي اوريدي بناخد انجلش تمام. طيب quand je vais exprimer une action qui va être passée à l'avenir، يعني لما بعبر عن action او عن حدث هيحصل في المستقبل بعمل في الانجليش ايه؟ بقول I will go to the club. اوكي، مثلا tomorrow. اوكي I will go، انا استخدمت ايه دلوقتي؟ will عشان اعبر عن الفيوتشر، وجو في الانفينيتيف. تمام كده. نفس الموضوع في الفيوتشر بروش في الفرنسي. will يعني فيرب aller في البريزون، والانفينيتيف هو الفيرب الاساسي في الانفينيتيف. اوكي، يبقى انا عندي كده فيرب اليه والانفينيتيف. يبقى الفيوتشر بروس بيتكون من ايه يا مدام؟ من تو بارتس، من جزئين. فيرب اليه طبعا في البريزون، ومين مش حافظ فيرب اليه يا جماعه؟ طبعا اكيد مش كلنا، في ناس كتير قوي حافظه فيرب اليه. طب يلا نقول فيرب اليه. Je vais, tu vas, il va, elle va, nous allons, vous allez. Il avec S vont, elle avec S vont. طب تمام. يبقى فيرب عليه بس هنكتبه بس يا مدام كده وخلاص؟ لا، on va écrire تمام à côté de verbe aller، يعني beside verbe aller on va écrire le verbe à l'infinitif. يعني مش هنغير حاجة في الفيرب الأساسي اللي قدامنا ده. يعني مثلا فيرب parler، parler يعني talk. تمام. talk يعني يتكلم، to talk. اوكي. طيب لما يبقى في الفيتشر بروش هنقول ايه؟ je vais parler، I will talk، tu vas parler، you will talk، il elle on va parler. طب مين اللي عارف يعني ايه il؟ يعني هي. طب elle she. طب on يا مدام on يعني نو. بس الكونجوجيزون او بتاعنا زي فيرب زي il و elle. اوكي، يبقى انا عندي il elle on زي بعض. هي بس الترادكشن او الترانسليشن او ان انا بترجم on بالعربي يعني ايه احنا، لكن في الكونجوجيزون بتاعت الجرامير زي il و elle اللي هو السنجولير. تمام. يعني هتتحط مع il و elle، وطبعا il و elle ايه؟ va parler. Nous allons parler، vous allez parler، il avec S، elle avec S vont parler. يبقى انا عندي الفيتشر بروش ده سهل قوي يا مدام. انا بس مجرد ان انا هكتب فيرب الي، وبعد كده بكتب فيرب ايه؟ اي فيرب في الانفينيتيف على طول. طيب يعني مثلا فيرب manger، je vais manger، tu vas manger، il va manger، elle va manger، nous allons manger، vous allez manger، ils vont manger، elles vont manger. يبقى ايه اللي بيتغير يا جماعه؟ فيرب عليه سولمون. سولمون يعني فقط. طب تمام. طب ايه الكي ووردز بتاعتنا يا مدام؟ يعني ايه الموكلي؟ الموكلي يا جماعه يعني الكلمات اللي بتدل ان الفيتشر ده لازم يستخدم في الجمله دي. الكي ووردز انا عندي مثلا في الانجليش tomorrow، next. اوكي، لكن في الفرنسي عندي ايه؟ demain. demain يعني tomorrow، وبروشان يعني next، وsuivant next برضو، après demain after tomorrow، prochainement bientôt يعني as soon يعني قريبا، après plus période، après يعني after. after مثلا 2 weeks، après 2 semaines. كده انا قلت period. period يعني مدة. period يعني ايه يا جماعة؟ مدة. يبقى انا لو لقيت كلمة après، suivant، prochainement، bientôt، prochain، demain، après demain، ce soir. طب يعني ايه مدام ce soir؟ that night، cet après-midi، dans وبلس بريود. لو لقيت كلمة dans يا جماعة وبعد منها مدة، يعني مثلا dans 3 heures في خلال 3 ساعات، dans 2 semaines في خلال أسبوعين، يبقى برضو كلمة dans دي بتعبر عن
future. تمام كده؟ طب الفيوتشر يا مدام حضرتك قلتي سهل ليه؟ لان احنا بنكتب فيرب عليه بس والانفينيتيف جنبه بس كده سيبني. تمام؟ طيب الاكزرسيس بقى اللي علينا دلوقتي هنحله. Maintenant, on va répondre aux questions pour cette leçon, mais au futur proche. طبعا futur proche احنا اتفقنا ان احنا هنكتب ايه الاول؟ verb aller. فاحنا لازم نحفظ يا جماعه verb aller هو كده كده لازم يتحفظ. verb aller لازم يتحفظ طبعا، لان انا لازم ابتدي الفيتور بروش بverb aller حسب البرونو اللي هيبقى عندي. طيب فور اكزامبل مثلا ce soir علي. علي ده يعني هي، يعني ده جارسون يبقى هي، يعني il يبقى il فا. طبعا نكتب فيرب عليه الاول ونكتب الفيرب اللي هو entre parenthèses اللي هو اللي موجود عندنا زي ما هو في الانفينيتيف. تمام كده؟ طيب cet après-midi نو ايه لازم نكتب فيرب عليه nous allons. مش هنكتب فيرب عليه نروح كاتبين فيرب عليه، لا فيرب عليه مع نو allons. وبعد كده يا مدام خلاص لا on va écrire verbe rester comme il est يعني زي ما هو. Ce soir il avec s طبعا مع verbe aller ils vont ونكتب جنبه verbe prendre comme il est اكنه ما تغيرش منه حاجه خالص. dans 3 heures في خلال 3 ساعات. les amis طبعا les amis دول يعني ايه؟ il avec s. احنا اتفقنا اي كلمه plural il avec s او elle avec s. طيب فيرب عليه مع إلى avec اس فون. طب خلاص كتبنا فون كده وخلاص يا مدام؟ لا طبعا هنكتب فيرب جواه جنبه كوميلي يعني زي ما هو. طيب ce soir elle avec S برضو elle avec S يعني bon verbe aller وبعد كده verbe porter زي ما هو. la semaine prochaine elle va partir برضو بنكتب verbe aller مع elle va وpartir زي ما هو الفيرب التاني دوت. احنا اتفقنا يا جماعه ان verbe aller ده بمعنى ايه في الانجليش؟ will. تمام كده؟ طيب demain maman va voyager. طبعا maman يعني elle elle va voyager. يبقى البوينت في اللسون ده يا جماعه ان انا اكون حافظه فيرب عليه مش هيتحل غير كده. تمام؟ طيب après demain les élèves vont visiter. vont ده فيرب عليه. طب حطينا vont ليه يا مدام؟ لان les élèves يعني il avec s وبعد كده مع فيرب عليه يعني فون وبعد كده الفيرب التاني اللي هو entre parenthèses اللي هو between practice بنكتبه جنب فيرب عليه comme il est يعني زي ما هو. dans une semaine nous allons finir. طبعا عرفنا الفكرة خلاص. l'année prochaine يعني the next year vous allez participer. participer يعني يشترك. vous allez فيرب عليه برضو مع vous. le mois prochain tu vas aller au pyramide. va اهو لان ده فيرب عليه في البريزون. طب هنسيب فيرب عليه ده؟ لا هنحطه جنب فيرب عليه اللي محطوط في البريزون. كده احنا كونا الفيتور بروش. bientôt يعني قريبا. je vais gagner. je vais gagner. في فيرب عليه اهو يا جماعه في البريزنت وفيرب gagner اللي موجود entre parenthèses بنكتبه جنب فيرب عليه. تمام كده؟ يبقى فكره الفيتور بروش يا جماعه ان انا بكتب الفيرب الاول فيرب عليه في البريزون وجنب منه الانفينيتيف بتاع الفيرب اللي موجود عندنا. طبعا ده ديفوار لازم يتعمل. نمرو 1 و 2 لازم يتجاوب لوحدكم عشان تدربوا ايديكم على الفيرب ده على التون الفيتور بروش. اوكي. Maintenant, on va expliquer les articles contractés comme du, de la, de l'apostrophe D. يعني ايه يا مدام article contracté؟ contracté يا جماعة يعني هم كانوا اصلا دو article وجمعناهم مع بعض زي ما انتم شايفين كده دو ولا دو والابوستروف. طب الدو كانت اصلا ايه؟ دو ولو. دي كانت اصلا ايه؟ دو وليه. ليه اللي هي الاي اس. يبقى هي كونتراكتي يعني ايه؟ مدمجه. مدمجه يعني كانوا دو ارتيكل وجمعناهم مع بعض. طبعا انا عندي دو
بعدها لازم يبقى فيه مو ماسكولين سنجولير، كلمة مذكر مفرد. De la مو féminin singulier. De l'apostrophe مو singulier يعني مفرد qui commence par le voyelle. ودي طيب لازم يبقى بعدها طبعا كلمة بلوريال. طب امتى يا مدام بستخدم دو او دو لا او دو الابوستروف او دي؟ طبعا دي هي ليها استخدامات كتيره قوي، لكن في اليونيتي بتاعتنا دي بنستخدم دو دو لا دي دو الابوستروف بعد فيرب فينير اللي هو فيان، طبعا فيرب فينير يعني كام، وبعد فيرب بارلي. بارلي يعني تو، وفينير يعني كام. زي ما قلت لكم مثلا je viens du club يعني I come from the club، أنا لسه جاي من النادي. je viens de la gare يعني I come from the train station. je viens de l'école I come from the school. je viens des magasins I come from shops اللي هي المحلات. تمام كده؟ ملاحظين ان كلوب عشان ماسكولين سنجولير اخترنا لها دو، الجار فيمينين سنجولير اخترنا لها دولار، الايكول ماسكولين او فيمينين كومونس بار اون فويال يبقى بنستخدم لها دو الابوستروف. طب ماجازان طبعا دي كلمه بلورال فبنستخدم لها دي. يبقى انا بستخدم فيرب مع فيرب فينير اللي هو بيان الارتيكل كونتراكتي، وكمان لو لقينا فيرب بارلي، بارلي يعني توك. طبعا انا مش مطالب ان انا اعرف امتى استخدم، اكتر ما انا مطالب ان انا ايه اعرف ان ان انا مثلا احط ايه مع كلوب، احط جار طبعا فيمينين، احط لا اني ارتكل. هو ده اللي انا مطالبه بيه، مش مطالبه اعرف استخداماتها امتى. تمام؟ بس هو بيقول لي استخدم امتى شاك ارتكل. تمام؟ طيب بيقول لي في اكسبشن كده يا جماعه، ان انا لو لقيت الكلمه او المو اللي انا هستخدم لها دو او دو لا او دي او دو الابوستروف واخده ارتكل تاني او ادجكتيف مثلا بوسيسيف او مثلا ادجكتيف ديمونستراتيف قبلها، افضل ان انا اكتب دو. يعني انا لقيت مثلا جو فيان دو مون ايكول اي كام فروم ماي سكول، لو لقيت ماي سكول مون ايكول يبقى انا هستخدم دو مش دو او دو لا او دو الابوستروف. لو لقيت الكلمه مثلا معرفه بايه بنون بروبر يعني اسم علم، باريس ده اسم بلد يا جماعه فما ينفعلهاش ولا دو ولا دولار، لان انا مش هعرف اللي متعرف اصلا فبستخدم دو. لو لقيت مثلا كلمه كريم، كريم ده ايه؟ ده نون بروبر يعني اسم علم، يبقى ما بستخدملوش ولا دو ولا دولار ولا دي، بستخدم دو. يبقى للاسامي المعرفه اصلا ما بستخدملهاش غير دي او دو. فاهمين البارتي دي يا جماعه؟ طيب تعالوا نعمل كده الاكزرسيس اللي جاي ده. بيقول لي استخدم دو او دو لا او دو الابوستروف او دي او دي او. طبعا احنا عرفنا امتى نستخدم دي او. جو فيان، طب تمام. باري، باري ده ده اسم بلد يا جماعه، يبقى ايه؟ دو، دو باري، ما ينفعش استخدم لها حاجه تاني. جاريف دو كير، اكيد كير دي اسم بلد برضو. تمام. جو te parle دو منى. الله، هو الكلام كله منى ودو والكلام ده؟ اه طبعا، طالما انا عندي الاسم معرف تمام، نوم بروبر او نوم بتاع بيي اسم بلد او اسم بنت او ولد خلاص، او معرف بايه؟ بادجكتيف زي مون امي جو تكري دو مون امي. تمام كده؟ طيب سي لو ليفر دو فرونسي، ايه ده؟ هو كله دو ولا ايه؟ كله شكلنا دول كده. لا لسه في حاجات جايه يا جماعه. هو بس كان بيفهمنا في الاول ان الكلمات او الاسماء العلم او النون بروبر ما بتاخدش غير دي او. تمام كده؟ طيب جو فيان، لقينا بقى كلمه ستاد. ستاد يعني ده مكان يا جماعه، عادي جدا، يبقى لازم استخدم له بقى يا اما دو يا اما دولا يا اما دي. طب ستاد ده ماسكولين يبقى هنستخدم ايه؟ جو ستاد. C'est la photo de grand pays. طيب عندنا جراند بيراميد، قصدي سوري. طب انا عندي الكلمه ديت كلمه عاديه مش اسم معرف ولا حاجه، يبقى ايه؟ دولار.
Je viens école. الإيكول مش متعرفة بحاجة، يبقى استخدم ايه؟ دو الابوستروف، لأن ايه؟ الإيكول مبتدية ب فويل. تمام، اتفقنا يا جماعة إن الكلمة الماسكولين هتاخد جو، الكلمة الفيمينين دو لا، الكلمة اللي أولها فويل دو الابوستروف. جو بارل طبعا هنكتب دي، لأن فروي جاية ايه؟ جمع. لو بروفيسور بارل برضو دي، لأن الايه؟ الكلمة جاية جمع. تمام كده؟ طيب عندي هنا نو ايكوتون ميوزيك. ميوزيك يا جماعة فيمينين، يبقى دو لا. تمام. طيب فو جوي طبعا جو بيانو، لأن البيانو مذكر. il raconte des contes. دي كونت. تمام. طيب لان الكونت جايه بلورال. جو ne bois pas. الجمله دي يا جماعه نيجاتيف، يعني فيها نو وبا. طبعا بنكتب دو واحنا مغمضين، لان ما ينفعش اي ارتكل تاني غير دو في الجمله النيجاتيف. جو نيكري با، طبعا هنكتب دو لاتر لان الجمله جايه نيجاتيف. تمام كده؟ طيب الاكزرسيس اللي جاي ده يا جماعه طبعا ده devoir pour pratiquer sur cette leçon. Je vous souhaite une bonne journée et je crois que ça suffit pour aujourd'hui. Alors au revoir pour la prochaine vidéo. Au revoir avec les adjectifs démonstratifs. Au revoir.